بسم الله الرحمن الرحيم. لتخزين البامية كتير طرق. اليوم رح أعمل معاكم طريقتين، بالفريزر وطريقة بدون تفريز. وبتوقع في مثل هاي الأيام لازم نصير نخزن المونة بطرق بعيدة عن الفريزر والتفريز. منه بتكون صحية أكثر، ومنه يعني بتكون مدة حفظها أطول. رح أبلش معاكم بطريقة تخزين بالمرتبانات، وأنا أول مرة بعملها. بالبداية رح نقمع البامية، يعني نشيل القمع، وضروري ما نشيل زيادة لحتى ما تطلع المادة الصمغية اللي فيها. بعدين غسلتها وصفيتها، رشيت عليها شوية ملح وتركتها بالمصفاة لبين ما أفرم البندورة وأعصرها. زي ما انتم شايفين عصرتها بالخلاط مع شوية مي وشوية ملح. بعدين صفيتها، حطيتها بطنجرة، ضفت لها ملعقة صغيرة من السكر لإعطاء لون حلو للبندورة، وكمان رح يساعد في حفظ البندورة لمدة أطول. بدي أغليهم على النار لمدة ربع ساعة تقريبا على نار هادية. بعدين رح أضيف لهم كمية البامية وأغليهم لكمان ربع ساعة إضافية. وهم لسه بيغلوا رح أعبيهم بمرتبان زجاج يكون نظيف ومعقم وناشف، وضروري تكون غطايته يعني سليمة، ولما نسكره يكون محكم الإغلاق. أول ما نسكره رح نسمع صوت له، صوت طقة، زي ما هلا رح أسمعكم إياها. المفروض بعد ما نغليه يروح هذا الصوت، ولما يروح الصوت معناها دليل على إنه شغلنا كان تمام. بعد ما سكرناه كويس رح نقلبه بهذا الشكل، وبكون أنا غالية مي حطيتها على النار. رح أحط المرتبان وهو مقلوب بالمي المغلية، وأغليه لمدة من 5 إلى 7 دقائق. بعدين رح أرفعه بحذر وأتركه مقلوب على رف المطبخ لتاني يوم. وضروري أثناء فترة وجوده على الرف إن ما نحركه لحد لما يبرد تماما. بعد ما يبرد رح أورجيكم إياه. هاي المي اللي نزلت منه كانت متجمعة تحت الغطاء، يعني مش من نفس المرتبان. شايفين هلا رح نعمل اختبار للغطاء. شايفين ما رح يطلع له صوت، دليل على انه شغلنا كان متقن. لو سمعنا له صوت رح نفك الغطاء ونرجع نغلي البامية مع الصوص ونرجعها على المرتبان، ونعمل نفس الطريقة نغليه مرة تانية. لو رجعت معنا الغطاية إلها صوت معناها بيكون الغطاية فيها مشكلة. فبهاي الحالة يا انه بتفرزوه يا انه بترجعوا بتعيدوا العملية وبتحطوا مرتبان جديد. بهاي الطريقة ان شاء الله رح تدوم البندورة او البامية لسنة كاملة. رح نحفظها طبعا في خزانة المطبخ بعيد عن الضوء. بالنسبة للطريقة الثانية رح أغلي البامية بالمي. بعد ما غسلت البامية رح أحط مي مغلية على النار، أحط فيها ملعقة من السكر وملعقة من الملح. بس يذوبوا رح أنزل عليهم كمية البامية. بغليهم بس لفترة إنه بس يتغير لونهم، يتحول للأخضر، يعني مش أكثر من دقيقتين. وهي فرق اللون بين اللي أنا غليتهم وبين اللي لسه ما غليناهم. بس تمضي المدة رح أحطهم مي باردة، وبعدين أحطهم بمصفاي. بس يبردوا طبعا رح أعبيهم بالأكياس وأحطهم بالفريزر. الطريقة الثالثة واللي أنا دايما بعملها وبستسهلها إني مجرد إني غسلت البامية رح أعبيهم دغري على الأكياس وأحطهم بالفريزر. وكمان هاي الطريقة أنا بحبها ومضمونة وبضلهم زي ما هم.
عند الطبخ بطول الكيس وهو مجمد نوعا ما، بحمره بالزيت وعلى طول على الطبيخ. إن شاء الله يكون فيديو اليوم عجبكم، انتظروني في فيديو قادم إن شاء الله لتخزين البندورة وصلصة الطماطم. لو عجبكم الفيديو بسعدني إنه تضغطوا على زر اللايك، واللي بيشاهدني أول مرة إنه يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس. أشوفكم على خير، إلى اللقاء.